طبعا هذا الرد على اخ الشرموط السحاب الحمصي وازعر حمص اللي عم يسبون العقيدات وعم يسبون القيادة بالحمص. اخو الشرموط السحاب الحمصي، والله لنيك لك اختك على اخت الموالي يا اخو الشرموطة، والله لنيك لك اختك يا اخو الكلب. تعال ولك يلا ما غيره على المايك ازعر درعا اسد من اسود 317، وهاي الطلعة لعيون رب القيادة ابن حمص. عدل لك اخو الشرموطة، عدل والله لنيك اختك اخو المنيوك اخو الكلب سحاب الحمصي. لا انفض اختك زب قدام ابوك الاندبوري، لا نيك لك اختك ببيت انجي خوري، لا نيك امك بزب كوري، لا نركب اختك انا ونوري، لا نيك لك اختك على اخت الحرية زب بكرسون اختك الحموية، لا نيك اختك وطعميها مومانية، لا نيك لك اختك بالدولة الخارجية، لاسلخ اختك زب لخلي صراخها يعبي الكرة الارضية يا اخو الشرموطة. لا نيك لك اختك وشخلك على الكلبات الموالية، لا نيك اختك اللي جاية تدور، لا نيك امك وافتح بك السجورة، لا نركب اختك انا وحدورة، لا بجيب باري على اختك صوت وصورة، لا نيك لك اختك يا اخو المنيوك اللي يسمونك حمورة. تعال اخو الكلب يا زحم حمص، لا نيك اختك بحبة خس وامك تقول لي تحزبك بكسي وحس، واختك تقول لي حط ايدك حبزازي ورص، لا تحزب ببطيس امك وعص يا اخو الشرموطة. واختك عم تفتح لي اجريها وتقول لي تعال بص، والله لا نيك لك اختك وطعميها الفص يا اخو الشرموط. تعال لا نيك اختك وشق لها الكرسون، لا نيك وتجيب ظهرها على الفيزون، لا نيك بزبها بهارون، لا نيك وطعميها صمون، لا قعد على اختك ازب وطعميها حطون، لا نيك اختك وطعميها مخلل، لا خلي امك توصل لي زب المدلل، لا اضرب اختك زب لا خلي كسه يتزلزل، لا شخ على كس امك المقمل، انا بقلل اختك بكفي وهي تقول لي فوت زبك بكسي كمل، لا نيك لك اخت على اخت الموالي، لا نيك وادحش بكس الارانب، لا انكح امك انا والمدرب، لا انيك اختك وكسه راح خرب، لا نيك وزبي على كسه راح يقرب، وامك فتحت لي جريها وقالت لي حط زبك بكسي وجرب، لا نيك لك اختك بساحات الجبلة، لا نيك لك امك الفحل، لا اضرب اختك زب لا خلي صوتها يوصل للزحله، لا ظنيك باختك طول الرحلة، لا نيك وادحش بكسه نحله، وامك قالت لك اسلخني زب وجيب بارك على الكحله، والله لا نيك اختك يا اخو المنيوك استلم.